السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متتبعي ومتتبعات قناة كلاس حافظة أفر. مرحبا بكم من جديد في فيديو جديد ومفيد كيف ما العادة. ما زلنا مع كتاب mes apprentissages en français de la 6e année. وصلنا للدرس ديال l'orthographe les accents. دونك أول حاجة قبل ما نبدأ دونك ما نربطوش راسنا بان ليفر، يعني ما نربطوش راسنا بواحد لو ليفر معين. المهم لو بلوز امبورطون بور موا سي لا لوسون، يعني نفهموا لا لوسون داكور دو فاسون جينيرال، ماشي حيت مي زابرونتيساج او لا حيت انا عندي كتاب اخر اذا ما غاديش نستافد، وانما هذا درس يعني نقدر نفهمو نقدر نطبقو في اي تمرين تعطاني في اي كتاب داكور. دونك انا نتكونسونطرا مع فهم الدرس صافي. اذا لي زاكسون دونك عندنا هنايا لي زاكسون، يعني تو دابور نمشيو مع هاد لي زاكتيفيتي اللي عطاونا هنايا. souligne les mots accentués. Ça veut dire quoi accentuer? Accentuer, ça veut dire les mots qui ont un accent ou bien qui ont des accents. Donc si on trouve un mot accentué, ça veut dire qu'il contient un accent. Donc par exemple, le château, c'est un mot accentué. Donc on voit le souligner. Pourquoi? Parce qu'il contient le A ici, il contient un accent circonflexe. D'accord? Donc ici, la mosquée. Donc ici, on a un accent grave. Un accent aigu. Donc ici, la mosquée, le E contient un accent aigu. Le voûte aussi, plutôt la voûte, le U contient un accent circonflexe. La route, non. Le palais, non. La Seine, donc ici la Seine, c'est un mot qui contient sur le E un accent grave. Le théâtre, bien sûr, il est accentué. On a deux accents ici. On a l'accent aigu et l'accent circonflexe. Puis une colonne non. Donc on va souligner sur château, mosquée, le voûte, bien la voûte, la scène et le théâtre. D'accord. Donc ici, je vais expliquer sur une feuille parce que ici on doit travailler la leçon et non pas les activités du livre. Ce qui est plus important, c'est de comprendre la leçon. Donc ici on a les accents. Donc on a trois types d'accents. On a les accents. On a هادي، on a celle-ci, on a celle-là. D'accord? Donc la première c'est aigu. D'accord? Donc c'est accent aigu. On a un accent grave. On a هادي سميتها كنقولوا ليها شابو او لا accent circonflexe. D'accord? إذا ندي هنايا هاد لي زاكسون. هاد اول حاجه غنسول راسي اولا نطرح السؤال علاش كنديرو هاد لي زاكسون، شنو هو الدور ديالهم. اذا هاد لي زاكسون donc pourquoi utiliser ces accents? Pour faire la différence entre les homonymes، يعني pour distinguer entre les homonymes. مثلا كتكون عندنا لا مثلا كتكون عندنا لا. شنو هما عقلتو بعدا شنو هما لي زومونيم؟ لي زومونيم هو لي مو مانيير مي ils ont un sens différent، يعني كيتنطقوا بنفس الطريقه ولكن المعنى ديالهم مختلف صافي. بحال مثلا عندنا لا وعندنا لا.
ياك. باش نديرو لا ديفيرونس بين هاد الجوج، وحده فيهم كنديرو ليها اكسون. اذا هادي سي ان ديتيرمينون، مثلا لا روت، لا تابل، لا شوميني، لا تروس الى اخره، سي ان ديتيرمينون بحال التعريف. وهادي لا يعني تما هناك، لا لابا كنديرو ليها اكسون، اكسون غراف. صافي. اذا هنايا هذه هي فكره انه علاش كنستعملوا هاد لي زاكسون باش نديروا لا ديفيرونس اونتر لي زومونيم. داكوغ. ثاني حاجه كيفاش بالنطق، كيفاش نقدر ندير لا ديفيرونس بين هاد لي زاكسون هادو. مثلا عندنا فخير وعندنا مثلا ايكول. يلا اسمها مزيان. عندي مثلا فخير وعندي ايكول. كاينه واحد الطريقه باش غادي نعرف ديجا درتها، المهم معليش. كاينه واحد الطريقه باش نعرف لا ديفيرونس اولا نعرف quel accent utiliser. Est-ce que je vais utiliser l'accent aigu ou bien grave. كيفاش كنعرف هاد grave؟ كتكون هي شويه مجبده. مثلا كنقولوا فخير، ما كنقولش فخير، كنقول فخير. في النطق كتكون شويه مجبده. داكوغ. دونك كنديروا ليها هكا. هنا ما قلتش ايكول في لا برونونسياسيون، ما كنقولوش ايكول، كنقول ايكول ايكول. داكوغ. دونك هذه كتسمى ايغو. ايغو بحال كيف ما كنطقوا نيت هذه كنطقوا ايغو، ما كنقولوش ايغو، كنقولوا ايغو، اكسون ايغو. دونك هذه ايكول. هذه كنقولوا اكسون غراف. هنا فخير، يعني كنجبدوها شويه، كنبددوها شويه. صافي. ثاني حاجه المهم بالنسبه لاكسون سيركونفلكس، هي ما عندهاش واحد القاعده. لاكسون سيركونفلكس هي اننا نبقاو نعقلوا على الكلمات اللي كيتكتبوا بلاكسون سيركونفلكس. يعني ما كايناش واحد القاعده اللي نقدر تساعدني باش انه نعرف واش غادي ندير اكسون سيركونفلكس، ولكن الفكره هي انه نبقى نعقل على دوك الكلمات اللي كيتكتبوا باكسون سيركونفلكس. مثلا عندي مثلا لا بيت، صافي، بحال لا بيت، بحال لا فوغي مثلا. صافي. دونك الفكره هنايا هو انه خصني نحاول انني نعقل على الكلمات اللي كيتكتبوا ان اكسون سيركونفلكس، نعقل عليهم. ولكن باش تكون واحد القاعده ما كايناش. صافي. ولكن هنا كاينه واحد القاعده اللي تقدر تساعدنا باش نديروا لا ديفيرونس بين هاد الجوج. يعني كيفاش غادي نعرف واش غنستعمل ايغو ولا غراف. الاولى هي هذه في النطق في لا برونونسياسيون. الثانيه هي انه الكلمات. مثلا نعطيكم واحد المثال اخر. مثلا نديرو مثلا بير. شوفوا مثلا لو بير ها هي ما درتش ليها اكسون ياك، ولكن الا نطقتها كنقول بير، كنجبدها شويه. اذا غادي ندير غراف، اكسون غراف. مزيان. مثلا عندي préféré. في هذه اللحظه غنحتاج منكم شويه ديال التركيز ياك، حيت هنا عندي هذه عرفتها ياك. هنا préféré دونك préféré اول حاجه في النطق ما كنقولش préféré كنقول préféré اي. اذا اكسون ايغو. ولكن كاينه واحد الطريقه اخرى ياك، اللي هي انه هاد لاكسون غراف كتجي من بعدا واحد لا كونسون ياك، واحد الحرف من بعدو ان او موي، يعني واحد الاو ما كيتنطقش، بحال السكون، بحال دابا بير، فخير. صافي. اذا هنا فين كنديرو اكسون غراف؟ اول حاجه في لا برونونسياسيون، ثاني حاجه الا جاتنا واحد لا كونسون تابعها ان او موي، ان او غير متحرك او لا غير منطوق، او لا اكسون اللي هو بحال السكون، يعني كنتوقفوا حداه. هنا لا، شوفوا هنايا بريفيري
يعني مثلا لو الاولى جات من بعدها كونسون، ولكن هاد لو راه كنطقو، ما كنقولوش بريف نقول بريفي. يعني هذا سو ني با ان او مويي، دونك هذا ماشي ان او مويي. وبالتالي درنا ان اكسون ايغو. هنا عاوتاني هذا عاوتاني الا بغيت نعرف واش عندي هنايا واحد لا كونسون. عاوتاني هنايا راه عندنا غي، ما عنديش غ، ما توقفتش هنايا. كنت توقفت مثلا كنت بريفير الا صرفتها في لو بريزون، مثلا جو بريفير. شوفوا الفرق. جو شوفوا هنايا، شوفوا الفرق. مثلا جو بريفير، جو بري، ياك جو بري. هنا عندنا بريفير، عندي واحد لا كونسون، واحد الحرف تابعه واحد الحرف متحرك، اذا غادي ندير ايغو، ياك. هنا لا، هنا بريفير عندي بعد هاد او كاينه كونسون وتابعها ان او موي، يعني هنايا حبست، اذا غادي ندير بريفير، غادي ندير اكسون غراف. فهمتوا دابا الفرق؟ واش فهمتوا الفرق؟ كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا شويه الفرق وفهمتوا الدرس مزيان. اذا كتجي واحد المساله اخرى ديال بحال شي حاجه الروابط. مزيان الواحد انه يخدم بالروابط. مثلا دابا انا مشيت للامتحان اولا شي تمرين اولا، وما بقيتش باقي عرفت غراف واش هي هذيك اللي كتكون طويله هكا ولا الاخرى. دونك هنا ندير واحد الرابط، مثلا غراف كنجبد شويه غراف، اكسون غراف. اذا حتى هذه كتكون حتى هي ممتده، اذا غنديرها غراف صافي هكا، وكتكون بحال مجبده. واكسون ايغو كنقول ايغو بحال ايكول، بحال بريفيري. اذا غتكون شريطه هكا صافي، ايغو غراف واكسون سيركونفلكس صافي. يلا نمشيو للتمرين نشوفوا واش فهمتوا شويه. نجيو لهذا التمرين هذا. نعم، دونك orthographie correctement les mots entre parenthèses، يعني غنحاولوا نكتبوهم بطريقه صحيحه. اذا mon père هذه ديجا شفناها اكيد، mon père غنديروا ليها accent grave بحال ما هكا صافي. mon frère نفس الشيء voilà. on visitait دونك هنا اول حاجه هذا سي ان بارتيسيب باسي اكيد، و لو فيرب فيزيتي سي ان فيرب دو بروميير جروب، اكيد غادي تكون ان فيزيتي صافي. فيزيتي ما قلتش فيزيتي، قلت فيزيتي صافي. dans la forêt c'est un accent circonflexe. Il y a des chaînes حتى هو راه كيف ما قلت لكم l'accent circonflexe ما عندوش. خصنا هنا نعقلوا على الكلمات اللي كيكونوا accent circonflexe، ما عندهاش واحد القاعده معينه. nous écrivons، يعني هنايا ما قلتش nous écrivons et nous écrivons des écriteaux، يعني عاوتاني هنا اي ما قلتش اي. ما عرفتش كيبان لكم الخط واضح. des écriteaux pour sensibiliser à. دونك هاد عاوتاني عنده لومونيم ديالو. عندي هاد ياك، وعندي هاد هاد سي كال فيرب هذا؟ سي لو فيرب avoir. وهنايا سي اون بريبوزيسيون. باش ما ندوخكمش نقدروا نقولوا ليها بحال واحد الاداه ديال الربط صافي. مثلا هنايا اش غادي ندير هنا؟ واش عندي هنا لو فيرب avoir ولا؟ دونك pour sensibiliser à la sauvegarde بحال قلنا الى ولا. دونك سي اون بريبوزيسيون دونك صافي. des musées، les musées هما المتاحف، les musées. دونك هنا قلنا ما قلتش موزي، قلت موزي صافي. و عاوتاني لا ديفيرونس اونطر هادي وهادي، هادي كتعني او هادي كتعني
او يعني أين، وهاد او كتعني ou bien يعني أو. Où se trouve la mosquée؟ La mosquée تاني accent aigu. Mon frère هادي شفتو النطق frère me dépose dépose. هنا ما كاينش هي الكونسون وما تبعاش ان او muet، اذا اكيد غنديرو accent aigu. tous les jours الى l'école. école راه ديجا وريتكم الطريقه. فوالا اذا كنتمنى ان يكفي كنتمنى انكم فهمتوا الدرس مزيان، وانكم غتقدروا اكيد ديروا لي زاكسيون كيكونوا مناسبين. كنتمنى ان لا فيديو تنال الاعجاب ديالكم، والى لقاء اخر بحول الله.